السلام عليكم خواتاتي، كي راكم؟ مرحبا بكم عند شيوات ام احمد. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. بهذا الروتين تاع النظافة والنظافة والنقا والنقا والنقا، نبدا معكم الفيديو تاعي، لعلكم تقبلوا عليا كاع الشيء اللي تشوفوه قبلوا به، ما كاش les commentaires. ها هنا خملت الصلاة، صلاتي المتواضعة هي، ونقيتها دائما نفوت عليها الصباح الصباح، نروقها كما يقولوا نروقها. ايوا هنا راني نقي في ال tapis بهاد الفكرونه، انا نقولها الفكرونه. مازال ما وصلناش l'aspirateur، مازال رانا عادك مع الفكرونه. الله غالب، تنقي غاية والله لا تنقي غاية. شوفوا تقلع واحد الغبرة وكاع، بصح مازال ما وصلناش مرتبه l'aspirateur. كي نوصلوا لها ان شاء الله نستغناو على الفكرونه. هاي لا شوفي شقلعت منه، هذا غير شوية، غير نص تاع ال tapis نقيته. شوفي شقلعت منه، والله العظيم لا تقلع. زعما كي يكون النو كاع ما تقديش تخرجي ال tapis تاعك برا، هيا نقية في الدار والصالح، زعما تافي بالغرض. ما نقولكمش والله maniable كاع. هيا ونقينا صالتنا خملناها، نقولوا زعما على الصباح كاش ما يجينا ضيف على غفلة، كاش ما يجي يبدا بها هي الاولى على بالك، ونخلوها مروقه، نديرو فيها شوية ريحه، هيا ونخلوها مبلعه. جاك ضيف على غفلة دخليه تما وبلعي عليه. وبدينا نديرو محاجب، كاين يقولها محجوبة، كاين محاجب، كاين مسمنات معمرين كيما انتي وسميها. بغيت نسرع لكم الفيديو هكا باش ما تهكروش مني خواتاتي. نديرو لها السميده الرقيقة ماشي المتوسطة، الرقيق، وديري معاها شوية فرينه والملح. هذا ما كان، انا ما ندير لا خمارة لا فرفاره لا والو، والماء تاع الروبيني ماشي دافي ولا. هيا وعجني يا اختي وعطي وتريني كاش وحده راهي مغلغلاتك ولا راهي منرفياتك، ردي les nerfs تاعك في ديك العجنه، تضربي على ال potager تتولي تعرقي. مازال ما وصلناش للمرحلة تاع pétrin، كاش pétrin، pétrin هما اليدين. عجني وخليها تريح، عجني وخليها تريح، عجني وخليها تريح. هنايا وصلنا للخلطه، خلطه بصل وطوماطيس، هذا مكان شوية حار، شوية طوماطيس تاع القوطي، ايوا شوية les épices، وديري هذوك المحاجب كيجيو دايرين يا اختي وها اختي وها اختي، مع اللي راه البرد وحرحريهم، ما نقولكش علامة علامة. تاكلي زوج حبات ثلاث حبات كلي ما كليتي والو والو، ما يعمروش الضرسه. وجاو خفاف خواتاتي، تعلمي ديريهم المبتدئات هذا، تعلمي نوضي عجني وديري، عمري وقتك اختك بالتليفون، انا نخبرك ما تنفعكي اي ماكلة يدك، تعيا تشري من برا مش كيما ديريها بيدك وتشبعيها. والله العظيم اليوم كوريها غدوه كوريها ما غديريها شابه، قال لك خسارة العجين ولا خسارة اليدين. والله نوضي تعلمي على روحك وديري يا بنيتي، تنفعكي يدك. شو قدك تشري من برا، دراهمك كاع يروحوا شري برا. هي درتها في البورصة، ديريها فيه هذاك البورصة تاع الاخر باش تنطلق بالخف، وعاودي عجني يدك في الماء والعجين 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 والراحة، عطية غير الراحة. هذا العجين عطية غير الراحة باش يعطيك الطوع، يعطيك تولي لك maniable، تلعب في يدك كما تبغي. من بعد عاود خليناها تريح تاني، وخلطوا هنايا الخليط تاعنا، البصل تيهود، الطوماطيس تتهود، الطوماطيس تاع القوطي. هيا ونغطوها ونخلوها. هنا درت les épices تاوعي، الحرور، الملح راكم عارفين، الفلفله حمراء، كركم، سكنجبير. هيا وهنايا درت العجين، خليت الحشوه تبرد. هنا درت العجين بيزته كيما نقولوا حنا، نقولوا مبيزه، نقطعه هكا نكوره بالزيت ماشي بالماء، بالزيت. هيا وديريه في السني تاعك، السني تاني يطليه بالزيت. من بعد عاودي دوري على الكويره تاني يطليهم بالزيت باش ما يشفولكش. غطيهم بالبلاستيك وغطيهم بالسربيته وخليهم يزيدوا يريحوا تاني، ما تخربيش فيهم تيريحوا. العجينة مادامها تريح، مادام كل المسمنة تجيك شابة وتجيك طرية وتجيك منبلة وتجيك الله الله كما يبغي الخاطر. ها درت عليهم كاع بالزيت باش ما ينشفولكش ويجيك مشقق. من بعد غطيه بالبلاستيك، هذا غير بورصة تاع congélation. ايوا بعد ما بردت الحشوه تاعنا بدينا نديرو في ديك المسمنات الله الله. ام احمد راهي دير في المسمن على ال potager، ما درتهمش على القصعه اليوم potager. ها هي طويل الطوية الاولى ديري الخليط تاعك وطويل الحبة تاع المسمنه. طاجين هنا قلبته شي يجي شباب ويرفد لك ربع حبات. ايوا كتري الزيت، كتري الزيت، هذا يجي ناشف الزيت غير باش الحبة باش تكسر لك بالخف يدك وصاي. ايوا وضربت لك هذوك المحجوبات كي دايرين. شهيتكم في الجنة خواتاتي. هيا ها ولا المسمى تاعنا المحجوبه تاعنا هيا لا وجدت خواتاتي. ومن هذا المنبر اللهم اغثنا غيثا نافعا. رانا في يومين الريح نشفنا، اليوم صبت النو، صمنا وطلبنا ربي وربي استجاب لينا. تبقوا على خير الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه مع هذه النباتات الجميلة اللي ربي سقاها بالنو وما كنتش غادي نسقيها، والله اللي ربي جاب لها تعويمه من عند ربي. تبقوا على خير خواتاتي الى فيديو اخر ان شاء الله، مع السلامة.